قسما برب العباد من شفت هاي اللعبة انقهرت عليهم كلش. يعني تتخيلون نادي ينزل بثمان لاعبين ويا الحارس، يعني 7 لاعبين بالحارس 8. ولكم ادري وين محافظ الحلة، وين محافظ الحلة، وزارة الشباب، وين عنكم؟ وين ماكو مستثمر ياخذ هذا النادي يشتري النادي؟ عمي بيهم شباب والله يلعبون لعب خرافي، انا متابعهم قبل كم سنة، عمي تطوروا تطور مو طبيعي. وزارة الشباب انتم عمي ممكن هذا النادي خرج لك لاعبين منتخب وطني خرافيين. والله مع الاسف، يعني مع الاسف دقيقة 17 نهى المباراة الحكم، طبعا بعد معاناة وجن عليهم جولين خطيه بالدقائق الاولى، بالدقائق الثمانية هم ماكلين جولين. تشوفون قدامكم لاعب انصاب هماتين من عندهم وطلع خارج يعني دكه مالتهم فارغة، ولا لاعب تبديل موجود. شو نريد نقول؟ بس حسبي الله ونعم الوكيل على وزارة الشباب والرياضة وعلى اللي كان السبب اصلا. زين، حسابي تابعوا لي يا شباب، هذا حسابي ثاني بالتعليقات، تابعوا لي الاحتياطي. والله مالي نفس احكي، الله يشهد مقهور كلش عليهم. خلاص، تشاو.